هداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب. إذا جيت تقومه في الصباح اللهم اهده اللهم اهده، الله يهديك، الله يشرح صدرك، الله يوفقك، يا رب انت توفقه، يا رب انت تعينه، يقوم. لكن بعضهم لا، يجي عليه يقول قم، الله أكبر عليك، قم جعلها في وجهك، قم يا قليل الدين. بل بعضهم واحد يقول قال له أبوه يوم من الأيام ويقوم من الصلاة قال قم يا حمار. يقول طالعت في أبويا كذا وأنا أضحك، قلت يا أبويا الحمار إيش أبوه؟ أبو الحمار جمل، أبو الحمار حمار. يقول فضحك أبوه، قال سامحني يا ولدي. فالحدة أيها الإخوة والإساءة هذه ما هي من أخلاق المسلم. ما أدري من أين تعلم الناس العنف. ورسولهم صلى الله عليه وسلم رحمة على العالم كله، ما عنده ولا إساءة في حياته، كله هدى كله نور. تشرب من وحي الرحمن، وربك يمنحها